بردانة مو بردانة؟ بردانة؟ تعال تعال تعال، انزل عليها. شو اسمك؟ هيش طفرة هيجي. هاي اطفال مدينة الموصل. شوف ايديها ايديها ايديها، طبل على ايديها، طبل على ايديها. يعني يا عدالة يا انسانية. طفلة، شوف ايدها منا منا. تعالي طبلي هنا، طبلي هنا. يعني حتى ما تقدر تحرك ايديها. هاي بنت من هاي؟ تعال يمي، تعال تعال جنب بصنا بصفي، تعال تعال هنا. ليش هيك هاي ايديها؟ والله هاي تدري من البرد وهذه، وماكو لا دهن توالي دهن دين ولا بعد لا شيء، اطفال وبرد الدنيا، باردة الدنيا، تعرف انت.